الشعب ما يهونك. على الشعب. لوقي انا ابو ايران ابو امريكا. لوقي انا ابو ايران ابو امريكا. احنا اليوم طالعين نغير تغيير جذري، طبقه سياسية ما نريدها نهائيا. واباحوا المجال للسلاح المنفلت لتدمير دولة العراق وتقويه ميليشيات ايران. يصفط باليوم مليارات واحنا شباب ما نملك 5000 دينار، وهذا العراق عراقنا. نقول لهم احسن لكم وطلعوا، احسن ما تنسحلون وتنحطون بالحياة.